الغوالي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا اليوم سبت، منتظر جعفر يجي لي نروح سوق الاحد. عادي، هو اليوم سبت نروح سوق احد، ماكو مشكله. فهسه منتظره يجيني، نريد نعرف شلون نأجر محل هناك، لانه اصلا مرتين نروح وما نسأل. نريد نعرف شلون نأجر محل حتى عندنا غراض نبيعها. خليكم متابعين الفيديو وسووا لنا subscribe واشتراك و like و comment وتعليق وكلهن. حبايبنا، انتظرونا، فيديو كلش حلو اليوم. كان يوصل جعفر، حار الجو. يابا مرحبا. يا اهلا. شلونك؟ الحمد لله. شلون الجو اليوم؟ شلون اليوم الجو؟ الجو حار، فقررت اروح اظلل السيارة. سمعت يظللون سيارات بسوق الاحد هناك، قالوا لي رخيصين. اه ممتاز، روح حتى ظلل سيارتي اذا هيك. اي، لانه الشمس كلش قوية. شمس قوية؟ لازم سيراميك. بس انت تحب هيوستن، متطورة تقول وكذا. متطورة شنو؟ بالطسات متطورة. حبايب القلب، هسه وصلنا الى سوق الاحد. ما يحتاج اسولف لكم، ما يحتاج، يعني مبين الوضع مبين. طبعا اليوم اريد لازم اشوف يعني البسطيه او المحل الايجار حتى نعرف، حتى الاحد الجاي اللي وراه لازم نشوف لنا فد بسطيه نأجر بيها حتى نجيب غراضنا ونبيع، لانه خلاص عندنا كلش هواي غراض. هسه نتفق انا وجعفر على هالموضوع. حبايب، هسه هاي بداية السوق منا، بس من الجهة الأخرى، مو مثل الجهة اللي صورتها لكم قبل فترة. شفقات مال تكساس بسبب الشمس اللطيفة. هذا خوش باسكل، شلون باسكل هذا؟ دراجة هاي؟ هذا الجديد مالته سعره 500 دولار. اي، هذا لعد ما دام سوق الاحد سعره 700 لعد. طبعا اليوم السوق ما بي احد لانه الجو حار كلش. زين، هسه يقولون تشلبت بالحر، اي تشلبت بالحر، الجو حار، ما حد، ماكو، باعوا فارغ، يعني الا اذا باكر احد ويصير شوية ازدحام. انا تفضل. صار لي 7 اشهر هنا وما عانيت من الحر، عادي، هسه واقف بالشمس. ما أعرف، بس احس جلدي وجسمي متعود على الحراره. احنا جايين من العراق. هذا جاي انا عايش هواية بالعراق، يعني مو مستحيل، مو مثل جو العراق، توصل 49 و50 وعادي نشرب شاي بالحر، صيف تموز ونشرب شاي قهوة عادي، حياة حلوة طبيعي. هاي العالم مو عايشه بالعراق، يشتغلون ويطلعون. ليش انت بس تشكي من الحر؟ انا ما اعرف اشكي، اضوج من الحر، ما استمتع. عادي. هذا عنده انتيكه فد قديمه. شوف. يابا. هاي قبل الكاميرا كانت هيك، شوف هسه وين. شوف. هاي شمسية يسموها. شوف، عنده شغلات عربية كلها ما يعرف. Good, how are you? I was thinking like this is before وهاي الطابعه. and this is now. ابوي جد قديمه. وهذا محل همين فيه العاب اطفال وكذا. هل اخذ لعبه لابني حلوه؟ والله اريد اخذ شفقة من هاي لان الشمس حار. حبايب، طبعا قبل لا ابدي تصوير اني، يعني قبل سنه، سنة ونص، كنت اجي لهذا السوق. بالمناسبة كان السوق كلش ازدحام، يعني خيالي، بس من صارت هاي مال ال ICE، ما ICE، انه القانوني هجرة. قاموا، اي من الهجره. خطة الهجرة. قاموا شنو؟ يشلفوهم، اي واحد يشوفوه ما عنده اوراق شنو؟ يسفروه. للبيوت دي يطبوا لهم. زين. بالبيت، من البيت ياخذوهم. فلهذا السوق كلش قل بناس، لان هناك اغلبهم مكسيكان، دول الامريكا مهيكو. اللاتينيه، مهيكو، غواتيمالا، كيوبا، فلهذا قل كلش يعني كثافة السوق هنا. ف باكر احنا يجوز هم نجي نشوف الوضع هنا اذا مثل ما هو، لانه يوم الاحد هواي اكو ناس تفتح. هسه مثل ما تشوفون كلها معزله، هاي كلها معزله، هاي كلها معزله. هذول يبيعون شتلات مال زرع، فسيله كلش حلوه. نشوف هنا، انا اريد شفقة من هاي لانه الجو حار. عملت على واحدة ب 450 دولار، شنو؟ شكو شكو. هاي الاحذية مال تكساس مال كابوي، هو شلونها؟ هذا بيع شغلات الكترونية همين. انا احاول اصور لكم كل شيء لانه والله ممتع السوق، انا احبه، كلش احبه. يعني كنت كل جمعه اروح باب الشرجي، وراها اروح المتنبي، باب المعظم، كلش اجواء كلش حلوة احبها. ممكن تلقى شغلات انت يعني كنت تحتاجها في وقت ما وشفتها قدامك. زين، ف يعني حلو. سكينة ام الياي جت قديمة. انا اذا اريد هيك فد شي، شنو هو؟ ما اعرف شنو هذا. مسدس حقيقي؟ شنو بالي حقيقي. هذا بيع الشباشب، شاحنات، محفظات مال تليفون. هذني هاي محفظة مال تليفون قديم، اول ما نزل 1100 يشتري له cover ويخليه بالحزام. تذكرون؟ شايل الطابوقه مالته خاله هنا، من يدق العالم كلها عليه، اوف هذا عنده تليفون. زين، ايام جميلة والله. يدق ال 1100، قام واحد يستحي من يدق ال 1100، تليفون قديم. لو واحد كان يصعد كيه زين والتليفون مالته يدق، يقول يابا عيب، شنو هذا؟ شنو صاعد كيه ودق تليفونه؟ ادري يعني لازم ما يصعد كيه اذا عنده تليفون، يعني يعد عيب، هذا صار زنقيل يعني. هنا تماثيل يبيعون، هنا الشذرات. يبا باوع باوع الكريستال، حصو هم يحبون هالسوالف هنا. بس اكو مشكلة. وهي شوف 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 الجمال، بخور عندهم بخور. هاي السوق من زاوية أخرى حلو. هاي جوا الخيمة هاي حتى شنو؟ حارة. حارة؟ آخ. هاي الجهة الأخرى من السوق، السوق العربي. هذا عنده تين، روح اشتري من عنده تين. روح من توصل البيت تلقاه خايس من الحرارة. تعال توصلنا على صاحبنا ابو الملابس اللي دائما نشتري من عنده هناك. رخيص كلش وملابسه نظيفة بصراحة وجديدة جديدة، اي ما مستخدمة. زين تعرفون احنا يعني فقره، احنا حالنا حال باب الشرج، بس احنا باب الشرج اذا نشتري ملابس عادي. بس حارة. بس حارة مو؟ يعني باب الشرج ينزل فيها ثلج. طيب طبعا انا من بغداد ابن العراق بصراحة، وجعفر كذلك طبعا، بس والله مثل السوق بباب الشرجي ماكو. انا ربيت بباب الشرجي. زين احلى مكان بالعالم هو باب الشرجي. والله جميل، كل شيء تريد بيه موجود، من الكترونيات، من ملابس، من تكرمون احذية وكل شيء. باب الشرجي الاول على العالم. هذا والملابس قلت لكم عليه، هي بنيه مكسيكيه طبعا، بس والله ملابسها كلش نظيفة وجديدة. هسه نشوف شنو عندهم. طبعا حتى هنا يعني عدد مال تصليح كذا. هذا هنا سوق المسقف، هاي هنا كلها شغلات حديد ما حديد، هنا كلها حلوة. هسه نروح ناكل يابا، متنا من اليوع. احلى شيء السوق المستعمل، والله جميل رائع، تتونس. اليوم اجينا ال Subway، بس يعني ما راح ندخل له، بس هيك اصور لكم وياه، راح نجرب ذاك الثاني. ذاك اليوم صرخنا 19 سندويشه وحده، بس حارة حارة حاجي. هسه خلينا نشوف هذا، بلكي ياخذ 20 من عندنا حتى بعد انتم بنجي هنا. حبايب شفت بالتعليقات اني كاتبي لي اذا تريد ميشيغان روح لها بشهر 12 واحد، okay راح اروح، لكن انتم اذا تردون تجون لهيوستن تعيشون تعالوا لها بشهر 7 و8، راح تتونس كلش هواي. جينا على هذا المطعم شوف ايش عنده ما عنده. طلبنا هاي chicken burger و chicken nuggets الجعفر، بس المشكلة شنو؟ حاطين لك بالصورة chicken nuggets فد كبيرة ويعني فد شيء، بس شوف ايش قدوته، الطفل ما تكفي هاي. زين وحتى هاي هم صغيرة، السندويشه صغيرة كلش، شوفوها كانها مداريه، واثنين بيبسي. هسه خلصنا اكل الحمد لله. شنو رايك بالاكل جعفر بصراحة؟ صفر. ليش؟ ليش؟ لا ال fries طيب ولا chicken nugget طيب، يعني احس عبالك قديم. ويقولون قصي يشكي. ها تفضل. هالشغلات حلوة طبعا، اريد اخذ باتمان الصوصي حلو، احب باتمان. ماريو يابا خلينا نشوف ماريو بيش. هذا تشاكي، من يتذكر تشاكي فيلم اللعبة؟ يابا ما اعرف شو يحبون من هاي السوالف ما ادري. طبعا هاي مطاعم مكسيكيه لو ماكلين من عندها احسن بصراحة، يعني. اطيب، الاكل المكسيكي كلش طيب. علم الامريكي وعلم تكساس الجميلين. كشينا كشينا حيل. طبعا هذا المحل اللي وراي يظلل السيارات، تظليل مالته كلش حلو، يعني على مود الشمس هناك كلش حاره، فظلل سيارة جعفر. خلينا نشوف شلون سواها. حبيت. هذا التظليل بس شيء حلو كلش. هسه راح اجي اظلل سيارتي السوناتا بيه، لان الهوندا الاوديسي مظلله عندي، مرتبه كلش. خوش تظليل والله، حلو، wow. حتى الاماميه حاط فد شيء بسيط تظليل على مود الحراره هنا شديده. شوفوها هاي الشمس، خاف اقول لكم مشتاق لها. هاي طبعا جعفر ظللها هسه هاي، بس احس هيك بيها نمش كلش قوي دا يبين يعني. بس انا شو اريد اسوي؟ اريد ابارك له، اقول له هم زين شديت تظليل، لو ما التظليل هذا كان فشي صارت السياره. اي، ظللناها كليتها السياره كليتها. عاشت يعني ايدك. الجامات اللي ورا صارت ظلمه. اي، ظلمه، عاشت ايدك. احسن، لان شمس هيوستن قويه، بس القدام مثل ما ذكر قصي بيها نمش قوي. هي مثل عبالك يعني نمش. فهو ايش قال؟ قال لا تغسلها من هنا ل3 ايام 3 ولا أيام. تنزل الجام، خليها. يعني اقول يعني ممكن بالمستقبل يعني. هاي شايف من تشتري قرص بباب الشرجي مال كرتون، تروح البيت تلقاه فيلم اجنبي بس هذا والجزء زين. الثاني. بس هذا نفس الشيء زين. هنا. هذا الجوانب زينات، نعم صح، جوانب زينات، بس الاماميه لا. قلت لك نفس القرص مال باب الشرجي، تاخذه كرتون تروح البيت تلقاه شنو؟ فيلم اجنبي والجزء الثاني، يعني حتى ما راح تستفاد من عنده. لا، مو هيك طفي بابا. حبايبي، وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. ان شاء الله جولة كانت ممتعة بالنسبة لنا والكم، ان شاء الله استمتعتوا بالفيديو. تحياتي لكم، وان شاء الله تشوفونا فيديوهات اخرى جميلة. مع السلامة.